ليقاسمك الوجع صديق، ليقاسمك الوجع صديق، ولا يتحمل عنك الألم حبيب، ولن يسهر بدلا منك قريب. الكلام على علاقتك مع ربك وساعات بتعاطيه. أقرب الناس إليك لا يتحمل عنك الألم إطلاقا. اعتني بنفسك، اعتني بإيمانك، واحميها من المعاصي والآثام. لا تعطي الأحداث فوق ما تستحق. تأكد حين تنكسر أنه لن يرممك سوى نفسك، وحين تنهزم لن ينصرك سوى إرادتك. فقدرتك على الوقوف مرة أخرى لا يملكها سواك. قدرتك على أن تقف مرة أخرى لا يملكها سواك. لا تبحث عن قيمتك في أعين الناس، بل ابحث عنها في ضميرك. فإذا ارتاح الضمير ارتفع المقام. وإذا عرفت نفسك فلا يضرك ما قيل فيك. لا تحمل هم الدنيا فإنها لله، ولا تحمل هم الرزق فإنه من الله، ولا تحمل هم المستقبل فإنه بيد الله. فقط احمل هما واحدا كيف ترضي الله. لا تحمل هم الدنيا فإنها لله، ولا تحمل هم الرزق فإنه من الله، ولا تحمل هم المستقبل فإنه بيد الله. فقط احمل هما واحدا كيف ترضي الله، وقل يا رب عوضني خيرا من الدنيا والآخرة. فالحزن يرحل بسجدة واحدة، والفرح يأتي بدعوة. ولا ينسى الله خيرا قدمته، ولا هم فرجته عن أحد، ولا ينسى عينا كادت تبكي فأسعدتها. عش حياتك على مبدأ كن محسنا حتى وإن لم تلقى إحسانا، ليس لأجلهم بل لأن الله يحب المحسن. أرخي يدك بالصدقة ترخى حبال المصائب لك، واعلم أن حاجتك إلى الصدقة أشد من حاجة من تتصدق عليه.